من داك تكون قاعد في البيس ولا في قهوة ولا في بلاصة كيما هكذايا وتحب تدخل التيك توك، وغير تدخل يضرب هذا ال son تاع الفيديو ولا حاجه. نروح نوري لك كيفاش دير. غير تدخل كيما هكذا تصيب هكذايا كتم تاع الصوت، تما تقدر شايف تقدر تفرج هكذايا و ما تجيني حتى واحد. غير تحب تنحي الصوت نتايا تكليكي هنا، تبع تشوف كيفاش ديرها. L'équipe، كي العادة profil تاعك، ثلاث شلاطي هذوما، ثلاث خطوط ولا شلاطي، paramètres، من بعد تروح تليفون. هايا واش راكم تعرفوا التليفون هذا، انا لله وانا اليه راجعون. Voilà، كنا نقولوا تروح لهنايا وراهي lecteur، هاي ليك تشوف lecteur، ال lecteur، lecteur تلقى هادي شريك ouvrir TikTok sans le son، بلا صوت. واش دير نتايا؟ تاكتيفيها. ايوا بصحتك وتهلا ب like و partage، ديرهم كاع شريكي، عاون الفيديو هذا يطلع باش نجيك ب astuce واحدة اخرى. تهلا بصح.